يا صديقي المواطن، عمرك قضيت ليلة بحالها بتذاكر بتحشي دماغك معلومات لدرجة إنك حسيت إن مخك أصبح كمبيوتر، وتاني يوم تدخل الامتحان تبص في ورقة الأسئلة وفجأة صمت، كل حاجة اتبخرت كأن عقلك عمل لنفسه فورمات حرفيا، وكل ده حصل وانت نايم. بس الموضوع مش كده، المشكلة أصلا مش فيك ولا في إنك مقصر، المشكلة في الطريقة اللي انت بتذاكر بيها. 90% من الطلبة بيذاكروا غلط وبيضيعوا ساعات في إعادة قراية وتسطير اللي هم ذاكروه، وفي الآخر عقلهم بيتعامل مع المعلومات دي كأنها إعلان رسم في يوتيوب أو غيره، وبيعمل لها سكيب، بيعمل لها تخطي. بس تخيل معايا لو قلت لك إن في سر، طريقة تقدر تستخدمها كده بيستخدمها طلبة هارفارد وأبطال العالم في الذاكرة، طريقة بتخليهم يذاكروا أسرع 10 مرات. النهاردة نفتح السر ده. تعال أنا وأنت نروح لأول مشكلة من الموضوع ده كله، وهي الدماغ الزواغ اللي بيهرب منك. قبل ما نبني ذاكرة فولاذية لازم نعرف أو نفهم عدونا الأول، النسيان. مخك يا صديقي مش دولاب معلومات، ده آلة بقاء، ومهمته إنه يرمي أي معلومة بيعتبرها ملهاش لازمة أو مش بتستخدم. وده اللي بيفسر منحنى النسيان الشهير اللي بيقول إنك في يوم واحد ممكن تنسى 70% من اللي ذاكرته. طب ليه بيحصل كل ده؟ الإجابة في كلمة واحدة بس: الدوبامين. الدوبامين ده يا عزيزي هو هرمون الكيف. كيف ايه؟ اسف من كتر بس اللي بنشوفه في الايام دي، معلش فالالفاظ بايظه معانا. هرمون السعاده والتحفيز في مخك، والمصيبه ان السوشيال ميديا والفيديوهات القصيره والالعاب بتغرق مخك بجرعات دوبامين سريعه ومكثفه، متعه لحظيه باقل مجهود بتحصل عليها. اما المذاكره فدي عايزه مجهود وصبر، ومكافئتها بتيجي بعدين. بالنسبه لمخك المدمن على الدوبامين السريع، المذاكره دي حاجه ممله لدرجه الاختناق. انت بتخنق مخك حرفيا في اللحظة دي. السؤال هنا يا حبيبي ايه الحل؟ تعال نقسمها لكام خطوة كده. واحد، تعال نعمل ريستارت للمخ. لازم نعمل صيام دوبامين. ما تقلقش، مش هقول لك روح عيش في كوخ، كل اللي هتعمله انك هتخصص 10 دقايق في اليوم للملل التام. عيش ملل شوية، لا موبايل لا مزيكا لا شاشات، انت افكارك وبس. في الاول مخك حرفيا هيكون بيصرخ عشان اي حاجة تلهيه، بس بعد كده هتلاقي نفسك بدأ مخك يتأقلم على الموضوع ده، وهيرجع تاني يحس بالمتعة من الحاجات البسيطة، واللي من ضمنها القراءة والمذاكرة. وفي طريقة تانية كمان، وهي إن احنا نخلي المذاكرة عبارة عن لعبة. بعد ما عملنا ريستارت للمخ، يجي وقت إن احنا نخلي المذاكرة نفسها مصدر للدوبامين. حولها لتحديات صغيرة ومكافآت، كل ما تخلص لعبة تدخل في لعبة تانية. ده غير انك ما تستهونش بعلامة صح او النجمة او رقم 10 من 10، واللي بيدي فرحة واللي ممكن تشوفها في الاطفال، بيخلي المخ يفرز دوبامين ويخليك عايز تكمل. وده من اهم الحاجات اللي بتحفز الدماغ على الاستمرار. ما تستهونش بحاجة صغيرة زي دي. دلوقتي بعد ما فهمنا سيكولوجية الدماغ، ايه الكلام الكبير اللي انا بقوله ده؟ او النبي يا اخويا ما اعرفش ايه الكلام الكبير ده، بس انا حاسس ان انا بقول حاجة مهمة. المهم يلا بينا بقى ندخل على ترسانة الأسلحة. أول حاجة نبتدي بالترسانة اليابانية، أسرار الساموراي في المذاكرة. في اليابان الطلبة بيحفظوا آلاف الرموز المعقدة وبيفتكروها طول عمرهم. سرهم مش إنهم بيذاكروا أكتر، سرهم إنهم بيذاكروا أذكى. خد عندك أقوى تقنياتهم. السلاح الأول لاسترجاع النشط، طريقة الساموراي يا عزيزي. أغلبنا بيذاكر إنه بيدخل معلومة قراية وسماع فقط، لكن الذاكرة الحقيقية بتتبني بالإخراج. ما تفهمش بس الموضوع غلط هنا، أنا مش بقول لك روح الحمام يا أبو تفكير ضيق يا فاشل. أنا آسف يعني، دعابة مش حاجة والله. إحنا هنخرج معلومات مش هنخرج حاجة تانية، يا اللي همك على بطنك يا فاشل. لما تخرج المعلومة اعتبرها كده زي ما بتروح الجيم، بتمرن عضلة مخك. بعد ما تقرا فصل اقفل الكتاب وهات ورقة فاضية، وتخيل انك بتشرح لشخص او لطلبة قدامك، واكتب كل اللي انت فاكره. هتلاقي الموضوع صعب في الاول، وهو ده المطلوب. الصعوبة دي هي اللي بتبني وصلات عصبية قوية في مخك. انت مش بتتعرف على المعلومات، انت بتبنيها من اول وجديد، بتبني المكان اللي هتحط فيه المعلومات دي. وفي سلاح تاني برضه، وهو التكرار المتباعد، ودي حضرتك انا بسميها طريقة الجناين. تخيل ذاكرتك دي جنينة، مش هينفع تسقيها مرة واحدة وتستناها تطرح، لازم تسقيها على فترات. بدل ما تكبس المعلومات في ليلة واحدة وتستنى نتيجة، وزع مراجعاتك ووزع المعلومات. بس في كل مرة هتراجع فيها طول المدة شوية. راجع المعلومة بعد يوم، والمراجعة اللي بعدها خليها بعد 3 أيام، والمراجعة اللي بعدها خليها بعد أسبوع، والمراجعة اللي بعدها خليها بعد أسبوعين. والسر هنا إنك تراجع المعلومات قبل ما تبتدي تنساها، وده بيطول مدى الذاكرة عندك وبيوسعها. السلاح
التالت وهو الكايزن زي ما بيسموه، تحسين 1% في اليوم. بدل ما تحاول تعمل طفرات خرافية بشكل مفاجئ فتصدم عقلك ويرفض الاستجابة ويهنج منك، وأصلا احنا مستحملينك بالعافية وانت مخك شغال، فما بالك لو هنج. هي مش ناقصة يا صديقي، تحسين صغير كل يوم بيعمل نتائج جبارة مع الوقت. خصص 6 دقايق في اليوم، دقيقتين استرجاع نشط، دقيقتين تكرار متباعد، دقيقتين تركز فيهم صافي تماما وتنسى كل شيء. في شهر واحد هتكون اتحسنت بنسبة 30%. وخد مني كمان شوية أسلحة إضافية، ده لو عايز توصل لليفل الوحش. تقسيم المعلومات، محدش بياكل فرخة كاملة مرة واحدة. قسم المواد الكبيرة لحتت صغيرة سهلة البلع. مخك بيعشق الوحدات الصغيرة دي وهيقدر يتعامل معاها. في تقنية تانية وهي إنك تكون أستاذ، اشرح كأنك أستاذ. لو معرفتش تشرح فكرة لواحد صاحبك يبقى أنت لسه مفهمتهاش. جرب تشرح الدرس لأخوك الصغير، للقطة، للجدار، للمروحة اللي أنت قاعد قدامها، المهم تشرح لأي حد. المهم إنك تخلي الشرح بصوت عالي علشان تقدر تفضح نقاط ضعفك في اللحظة دي. بس ما تعملش فضيحة في المنطقة وتصحي الناس، عشان إيه؟ هتاخد علقة موت وإحنا مش فاضيين نجري وراك في الأقسام. إحنا بنقول صوت عالي يعني تسمع نفسك، ها؟ مش تسمع أمة لا إله إلا الله. في سلاح تاني من أهم الأسلحة وهو الربط البصري والعاطفي. المعلومات الناشفة كده بتتنسي بسرعة، لكن القصص والصور الغريبة بتلزق في الدماغ وما بتتشالش بسهولة وبتفضل فاكرها سنين. وعلى فكرة كل ما الصورة كانت أهبل وأغرب كل ما ثبتت أكتر، وده واضح ومعروف عندنا. السلاح اللي بعد كده وهو النوم. أنت ممكن تذاكر 10 ساعات بس من غير نوم عميق يبقى كأنك ما عملتش حاجة. وأنت نايم مخك بيرتب المعلومات وبيخزنها في الذاكرة طويلة الأمد. نصيحة كده من الآخر، بص بصة سريعة على مذاكرتك قبل ما تنام على طول، خطفة كده ما تطولش. وممكن تلاقي نفسك بتراجع وانت نايم وبتحلم باللي انت ذاكرته. والخلاصة في الموضوع ده كله يا صديقي، ذاكرتك مش ضعيفة، انت بس كنت بتتعامل مع عقلك غلط. دلوقتي معاك خطة ادتها لك ومعاك الأسلحة وفاهم مخك بيفكر ازاي. القرار في ايدك، هترجع لطريقة الكبس والنسيان والملل اللي ملوش لازمة، ولا هتبدأ النهاردة تطبق الاستراتيجيات الذكية دي. وفي نهاية الحلقة أقول لك حاجة مهمة، افتكر النجاح مش سباق ضد الناس، دي معركة عشان تتغلب على نفسك القديمة. وكل خطوة صغيرة، كل دقيقة تركيز هي انتصار في المعركة دي، إنك تنجح وتغير من نفسك. ودلوقتي بقى يا صديقي روح خلوهم يسألوا نفسهم أنت بقيت بالذكاء ده إزاي، ولو حد سألك إزاي ابعتهولي يا عزيزي.